اهلا باطفالي الحلوين في كل مكان. معاكم ميس رؤى. تعالوا النهارده ناخد لتر جديد، واللتر اللي معانا النهارده هو لتر بي. لتر بي، تعالوا نتعرف على شكله كابيتال وسمول. كابيتال بي، كابيتال بي زي ما احنا شايفين قدامنا كده عصاية وقدامها كورتين. ده ايه؟ كابيتال بي، كابيتال بي. طيب وده؟ ده سمول بي، عصاية بس قدامها كورة واحدة من تحت. ده سمول بي، سمول بي. يبقى ده كابيتال بي وده سمول بي. يلا مع بعض نشوف شكله على الكرتون. كابيتال بي، سمول بي. نحفظ مع بعض، نحفظ مع بعض شكله كويس جدا. كابيتال بي، small b، capital B، small b. طيب بعد ما عرفنا اسمه وحفظنا شكله كويس، تعالوا نتعرف على صوت حرف البي. يلا معانا ايه؟ letter B، letter B، capital B، small b. طيب عايزين نعرف مع بعض ايه هو صوت حرف البي. صوته ايه حرف البي؟ اهو مع بعض. ده كابيتال بي وده سمول بي. صوت حرف البي ب، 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 ب. بوك، بي، بي، ب، ب. بوك. حرف البي اهو. بوك يعني كتاب. بي، ب، ب، بي. بي يعني نحلة. يبقى شكل الكابيتال بي، السمول بي، صوت حرف البي ب، ب، ب. بوك، بي، ب، ب، بي. طيب هنا بيقول لي ايه؟ say and color. say يعني قول ولون. تعالوا نقول مع بعض capital B، small b. capital B، small b. تعالوا نلون حرف البي باللون الأزرق مع بعض ونقول P، letter B. يبقى النهاردة أخدنا مع بعض letter B، capital B، small b. وعندنا صورة نحلة وهنلون النحلة برضو مع بعض. capital B، small b. نحلة يعني bee. capital B، small b. لون وشها باللون الأصفر. capital B، small b. نحفظ مع بعض كويس شكل حرف البي عشان هنختاره دلوقتي ونشوف مين حفظه كويس. capital B، small b. وبنلون النحلة. نحلة يعني بي. نعمل أجنحتها باللون الأصفر. بعد كده بيقول لي ايه؟ circle the letter capital B. عايزين نحط دايرة على حرف البي الكابيتال. يلا مع بعض. ده كابيتال بي، ايوه برافو، نحط عليه دايرة. ده كابيتال بي، لا ده بي بس ده السمول بي. طيب ده كابيتال بي، ايوه نحط دايرة على طول. طيب ده كابيتال بي، ايوه عصاية واقفة وقدامها كورتين كده، يبقى ده كابيتال بي. طب ده كابيتال بي، لا ده سمول بي. برافو.
طيب تعالوا مع بعض نتعلم آخر حاجة وهي write letter B. عايزين نكتب letter B capital وسمول. نتعلم نكتبه ازاي؟ بس هنجيب كراسة الإنجليزي بتاعتنا وهنعمل ايه؟ هنكتب فيها. وزي ما اتفقنا في حروف في اللغة الإنجليزية بتطلع بره السطرين، وفي حروف بتكون ما بين السطرين، وفي حروف بتنزل تحت السطرين. طيب حرف البي ده ايه؟ بيكون فوق السطرين. تعالوا في النص كده بنعمل عصاية، ننزل بعصاية كده أول حاجة، وبعدين نعمل الكورة الأولانية، وبعدين التانية. كمان مرة ننزل بعصاية من مستوى مناسب كده. ممكن في البداية ماما تحط لنا نقطة فوق عشان نبقى عارفين، يعني نحط نقطة كده وننزل بعصاية بيها ونعمل دايرة كده ودايرة كده. يلا ونحط الأسهم عشان نعرف نمشي صح. هننزل بعصاية، العصاية دي نازلة في الاتجاه كده، وادي أول كورة ماشية في الاتجاه ده، وتاني كورة ماشية في الاتجاه ده. لازم نكتب حرف البي صح. طيب نكتب سمول بي ازاي؟ عصاية كده وقدامها كورة ما بين السطرين. طيب زي ما اتعودنا تعالوا نكمل تعليم بقية كتابتنا على الملح بتاعنا. ننزل بعصاية من فوق مع بعض كده ونعمل أول دايرة، وبعدين تاني دايرة حرف البي. ننزل بعصاية ونعمل أول دايرة جاية في الاتجاه ده، وبعدين تاني دايرة حرف كابيتال بي. كابيتال بي. طب مع بعض كده السمول بي، عصاية من فوق ودايرة كده سمول بي. مع بعض كمان واحدة، عصاية كده ودايرة كده سمول بي. طيب نتعلم ايه تاني بنكتب بطريقة جميلة؟ بنكتب على البورد بتاعنا الحلو اللي احنا عاملينه بطريقة سهلة جدا، ونجيب أقلامنا ويلا مع بعض نبدأ نكتب خط مستقيم ودايرة ودايرة تانية كابيتال بي. طب السمول بي خط مستقيم ودايرة واحدة من تحت كابيتال بي سمول بي. وبمنديلنا نمسح ونكتب كمان مرة. اتجاهاتنا لازم تكون صح. عملنا خط، عملنا دايرة، عملنا دايرة تانية، عملنا خط، عملنا دايرة. capital B small b. capital B small b. وبكده نكون اتعرفنا على شكل حرف البي كويس واسمه، وعرفنا صوته، وعرفنا الكابيتال بي والسمول بي، وعرفنا عنه كل حاجة. يا رب يكون حرف سهل ولذيذ، واشوفكم الحرف الجاي على خير. باي باي.